وصلنا. Bon، هذه ماشي هذه المقابلة اللي غادي تحبسنا، ان شاء الله نزيدوا نخدموا نخمموا les matchs جايين تاع مقرا. مقرا عندنا بعد يكون مصلحه، ان شاء الله نربحوا باش نضمنوا ال maintien. Bon، bien sûr تاثر عليك، حنا كي ماركينا بيت باش فطنا هذاك الجامع ودخلنا fort. Bon، كي خرجنا l'arbitre حمراء joueur تماك وين مباراة ما نجمناش.